السلام عليكم ورحمة الله. هذا ال tool box الميجا من أفضل أنواع ال tool الموجودة، في عدة أنواع من ال tool. عندك ال ratchet ال socket كاملة، عندك أخوي الكريم كمان هذا يعني تجول سريع في اللي هو ال Allen key الطويل، المفكات screwdriver بأنواعها كاملة، وكمان عندك المفاتيح كاملة open و close كامل بجميع الأحجام طبعا. وعندنا كمان أخوي الكريم ال vice grip، عندنا ال hammer، وكمان الرنشات كاملة موجودة عندنا بأنواعها. طبعا هذا بتكون من 6 أدراج. ماشي، هاي ال ratchet كاملة بأنواعها. عندك ال nose plier، ال plier، Allen key كامل كله موجود. وعندنا كمان درجين، إذا عندنا عدة زيادة احنا حابين نضب العدة الموجودة عندنا راح نضب العدة هذه موجودة عندنا. طبعا مزود عندنا بمفاتيح 3، هاي بتقدر انت تقفل على العدة وتحافظ عليها، يعني انها ما تروح العدة، بظلها بنفس ال kit كامل متكامل، ما راح يروح منها ان شاء الله. بس تسكره زي هيك، شايف امورك ان شاء الله طيبة 100%. طبعا هذا ال tool box بتحمل اوزان وبتحمل شغل سهل الاستخدام، ممكن انت تسحبه تجره لعند مكان العمل. كمان بتحمل وزن كبير جدا، يعني شوفوا انا وزني تقريبا 100 كيلو الان، شوف كيف بدي اطلع عليه، ها شايف. وممكن واحد يدزني، ممكن واحد يدزني، خلي واحد من الشباب يدزني، اين انا بقول عليه كامل متكامل. هذا موجود بشركة المهندس صناعية 17 دوار الناشونال. اهلا وسهلا بكم، حياكم الله.